قصص فخر يرويها التاريخ، إنهم شهداء الوطن. فدائي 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 فدائي. الشهيد المجند علي عادل زهيري ابن مركز فرسكور بمحافظة دمياط، والذي استشهد في سيناء أثناء تأدية الواجب الوطني، والذي عرف عنه حسن الخلق والإخلاص في العمل. كان في ذكاء، الدنيا مش على حد، كل حاجة يصلحها، كل حاجة يعملها، كل اللي عنده حاجة ما يجي علي يعملها، وقعد عمل شقة أخوه كان يتجوز، وراح جاب له كل حاجته وجاب له أجهزة على حسابه، كل حاجة عملها له، هو اللي عملها له بإيده. يا ابني قال لي خلاص يا بابا، يعني ما يهمش حاجة، ما يخلوش يحتاج أي حاجة. قبل ما يمشي صحانا من النوم، انت عايز حاجة يا بابا؟ عايز حاجة؟ انا ماشي. قلت ازاي يا ابني، انت ما تستنى لسه بدري. قال لي لا، سلم عليا ومشي. طب اتصل عليا يا بابا اما تمشي، اما تيجي. المهم مشي. ففي نفس اليوم اتصلت عليهم، على اخته، قالت لي اه هو اتصل عليا. قلت طمنت شوية انه وصل بالسلامة. قمت الصبح رحت صليت واجيت، فقلت لهم اتصلوا على اخوكم. لما لقيت الشريط بقى فيه ناس في سينا ماتت، قلت لهم اتصل على اخوك، قالوا ما بيردش. فيها شويه لقيت ابن اخويا جاي، قال لي تعالى يا عمي في ايه؟ قلت له، قال لي ما فيش حاجه والله، ما فيش حاجه، تعالى اركب. فاما انا ماشي في السكه قال لي ابنك راح شهيد. قلت له انا الله وانا اليه راجعون. ده هو كان حنه الدنيا يعني فيه والله. ده انا بقول ما بنش كل معه كده، هو والله الواحد ببقى هتبني لصبر وقال قلت اي ولا ما قلتش، بس على العوض من العوض ما يغلاش على اللي خلق. هذا قلت يما ولا ما قلتش. ايه اخر حاجه قالها لك يا امي؟ امي يما الشهيد. قلت له مش منا يا ابني الكلمه دي، قال لي وانت الطليش. لو مت يا امي ما تبكيش، راح اموت علشان بلدي تعيش. احنا بنتخيل لما كل واحد يقعد بقى مع نفسه، انا ممكن نقعد مع الناس يفكرون ان احنا انسان او ما فيش حاجه، بس كل واحد بقى مع نفسه كده ويفكر هو يجي ويخبط على او يشوف حاجه من حاجته، صدمه ولغايه الاهل. علي ده والله العظيم انا ببقى قاعد ساعات كده اهو وافتكر اقعد ادب على الترابيزه وانا لوحدي في الشقه، لا انا بنسى علي، واقعد افتكر طلعه على السلم وهيئته الجنوه واقف قدامي افتكره، ولا عمر هنسى علي دقيقة. شهداء الوطن رووا مصر بدمائهم الذكية من أجل أن نحيا نحن في أمن وسلام. لن ننساكم أبدا، ولن يغيب ذكراكم مهما طال الزمن. شنودة سعد، 90 دقيقة، قناة المحور.